ازيك يا حاج زعتر، عامل ايه؟ جاي لك في موضوع مهم. مين؟ حماده؟ اصطبحنا بوشك يا حماده. في ايه يا حماده؟ خير يا حماده، عايز ايه يا حماده؟ اتفضل يابا سامحك، اتفضل. كنت عايز منك فلوس يا حاج. فلوس ايه يا حماده؟ احنا مش قلنا يا حماده ان انت صغير يا حماده لسه على الخطوبه يا حماده؟ خطوبة ايه يا حاج وبتاع ايه؟ انا كنت يا حاج جاي عايز منك فلوس عشان يا حاج المراجعات جت يا حاج والامتحانات هتبدأ واشتري المراجعات. انت بالطين بتقول ايه يا حماده؟ فلوس ايه يا حماده بتاعت مراجعات يا حماده وزفت يا حماده؟ انت قاعد يا حماده على السرير من اول السنه يا حماده، ما تعرفش المنهج بيتكلم عن ايه اساسا. المهم يا حماده، عايز كام يعني يا حماده؟ يلا شد الزلات وافجع لي يا حماده واديني واحده في قلبي يا حماده، قول يابا. انا عايز 5000 جنيه يا حاج. ليه يا حماده؟ هتطلع احمد زويل ولا ايه؟ ما ان شاء الله يا حاج اطلع من الاوائل. قصدك يا حماده هتطلع الاول من وين يا حماده؟ انت بقالك 6 سنين يا حماده في الكليه بتقعد تقول انا هطلع الاول يا حاج، هطلع الاول يا حاج، واقول لك عملت ايه يا حماده؟ تقول انا طلعت الاول يا حاج من اللجنه كلها، وبتسيب الورق فاضي يا حماده. بزود معلومات. معلومات ايه يا حماده؟ بقول لك الورق فاضي يا حماده، ما فيهوش خربوش القلم يا حماده. تقول لي اصل نظافه الورق عليه درجتين. بقوا 3 يا حاج. ما هو دي بقى يا حماده اللي بيخليني ابقى في العنايه المركزه يا حماده بعد ما النتيجه بتطلع على طول يا حماده. يعني انت يا حماده من الاخر الموضوع ده واقف عليك بكام يا حماده؟ بص يا حاج، انا عايز مراجعة انجليزي ومراجعة عربي ومراجعة فيش. ده أنا اللي هفش غل فيك يا حماده لما مشيتش دلوقتي. امشي يا حماده. انت بقالك طول السنه قاعد لي مزيق لي في الدم، ما تعرفش المنهج بيتكلم على ايه، وجاي في السبوبات يا حماده والمراجعات، وفي الاخر يا حماده بتشيل كل الملاحق يا حماده وتقول لي ده كحك العين. امشي يا حماده، غرفه ده يا حماده، امشي يا حماده، امشي يا حماده.